هاد الوقت هادي كنا كنتسناو كوت ديفوار تخسر والسنغال تربح ونتعادلوا حنايا باش نقدروا ندوزو ان شاء الله. terrain واعر، فرقه رابحه ب5. لا الركراكي خصو يمشي بحالو. عليكم. تاهلنا لكاس العالم وفرحنا، ولكن ماشي هذيك الفرحة اللي كنا تنفرحوا بكري من تنتاهلوا وتنخرجوا نحتفلوا سهلة مهله، حيت حنا المغاربة ولفنا نمشيو لكاس العالم، ولينا تنريزيرفيو بلاصة في كاس العالم بكري. مع النظام الجديد ديال الفيفا ديال 48 منتخب، غير اللي ما بغاش يتاهل التاهل ولا ساهل، ماشي بحال بكري كنتي تتشم ال gazon مع الفرق الافريقيه، خاصة لا طحتي في شي مجموعة قاصحة. ونقول لكم الراي ديالي كواحد حضر المقابلة وعاش هذيك الاجواء كامله، وحنا مقبلين على كاس افريقيا اللي غتنظم عندنا هنا في المغرب ان شاء الله، وخاصها تبقى في المغرب. الجمهور عندنا حنا بحال جا تفرج في شي فيلم في السينما، كان ناقصهم غير شوية القليه بوب كورن ويكملوها. ما عرفناهم واش جمهور الكره ولا جمهور ديال التنس. المنتخب المغربي اليوم مع النيجر bien joué. شو شحال خبطوهم؟ 5-0. النيجر خلاص كما قلت لكم في الفيديو اللي فات، ما كاش القوة بيمن، ما كاش. هذاك واش كاين، هذاك واش عندهم، هذاك واش ما كاش، الله غالب. المهم ما يهمش score، يضربوهم 5 ب6 ب7، كانوا قادرين يكثر. score راح ب5-0. الشوط الاول كملوه ب 2-0، الشوط الثاني غير بدا زادوا لعبوا شوية 4-0. الماتش كي خلاص وخلاص ب5. الماتش هذا كان قادر يروح ب6 ب7 ب8 normal. المهم هي الصح، هما واش كان خاصهم، هما كانت خاصتهم المنتخب المغربي كانت خاصته نقطة واحدة برك، نقطة واحدة باش يتأهل كأس العالم. دوكا هادو les buts هادو ما فايدة، فهمتني كيف؟ يطلعوا بهم ال moral وخلاص. مليحة مليحة المنتخب المغربي، وبصحتكم خاوتنا تأهل كأس العالم رسميا، الملتقى في كأس العالم إن شاء الله. مليون مبروك رسميا منتخب المغرب، اول منتخب افريقي يوصل لكاس العالم 2026 بعد ما كسبوا النيجر 5-0 في افتتاح ملعب مولاي عبد الله في الرباط، اللي هو اجمل ملعب في العالم. ودي مش مبالغه، دي مش مجاملة، دي حقيقة. المباراة والملعب والجماهير عملوا ضجه كبيرة قوي في العالم، حديث العالم كله حاليا. الملعب ما شاء الله اللهم بارك تحفة فنية، الجماهير حاجة ابداع ما شاء الله اللهم بارك. عملوا دخله حلوة قوي، طالبوا فيها بالبالون دور لحكيمي، طالبوا ببطولة افريقيا للمنتخب. كل حاجة كانت استثنائية. اتوقع اليوم ده او الليلة دي مش هتروح من ذاكره اي مغربي. ليلة حلوة، ليلة استثنائية. واجمل حاجة عجبتني في كل الموضوع ده هو هدف اوناحي. انا اوناحي عزيز عليا، انا بحب اوناحي، اللي بتابعني من زمان عارف انا بحب اوناحي ليه. المهم مليون مبروك، ان شاء الله القادم افضل باذن الله، وان شاء الله دايما من نجاح لنجاح ومن تقدم لتقدم، وكل ايامكم سعادة وانجازات وهنا. حبايب قلبي، سلام. ايه، ناس بكري قالوا اعطي كل ذي حق حقه، وانا اليوم جيت نهضر كلمة الحق. الملعب تاع مولاهم عبد الله عند الخاوه الجيران المغرب عالمي خوتي، عالمي عالمي بصفة عالم، اليانز ارينا من الاخر. انا اليوم شفت اول مباراة لعبوها فيه، لعبوا مع النيجر، bon ربحوا ب5 qualification، normalement qualifiés كيما حنا. Bon بلا ما ننساو الملعب تاع حسين ايت احمد تاعنا تاع تيزي وزو البارح. هذه la concurrence اللي راني حاب نشوفها انا، هذه المنافسة اللي راني حاب نشوفها بين البلدين. حنا شعب واحد، خاوه وشعب واحد. هذه كلمة كاين بزاف عباد ما يحبوهاش، وكاين بزاف عباد ما راحش يحملوها، بصح حنا شعب واحد. الدبزه على البطاطا والبنان والطوماطيش خاطئين. احنا ماذا بينا نشوفوا تحسنات في البنية التحتيه، ماذا بيا نشوف انا كي نتنافس معاك على السبيطارات، على الجودة تاع المرافق، على les écoles، على المستوى الدراسي، على المستوى الرياضي. هذو هما المنافسة اللي راني حاب نشوفهم انا بين المغرب وبين الجزائر. وها هو جابوا لنا أوناحي 5-0، 5 في عين الحساد. ومبروك علينا التأهل. السلام عليكم. شنو هو الفرق بين هذا الانجاز هذا وهذا الانجاز هذا؟ نفس الانجاز، ولكن الفرق اللي كاين وفي هذا الانجاز هذا. كانت واحد الفرحة لا توصف، كانت واحد الهستيريا. خرجنا للشارع وكنا في المقاهي لابسين تواكد المنتخب، وواحد الفرحة ملي كيماركي المنتخب والحماس. ولكن هذا التاهل هذا عادي جانا عادي، انتم عاد تشوفوا الامور عادية في الشارع، الناس هذا الانجاز جاهم عادي. الفرق اللي كاين هو اننا رجع عندنا منتخب قوي، منتخب عالمي ينافس. الحمد لله فخورين بهذا المنتخب هذا. وحاليا الفوز بكأس افريقيا ضرورة ملحة الدراري، غير سمحوا لنا، كأس افريقيا ديالنا ان شاء الله خصو يكون، وكأس العالم في ميريكان غننافسوا عليه ان شاء الله، حيث رجعنا منتخب عالمي وان شاء الله غنرجعوا دولة عالمية. شوفوا ما شاء الله، اللهم بارك على كامبو عندنا، اللهم بارك، الحمد لله فخورين ببلادنا، وان شاء الله بلادنا في تحسن في تطور. كاين مشاكل فعلا، ولكن ان شاء الله املنا في الله وفي الملك الله ينصره والله يشافيه كبير. ان شاء الله بلادنا غتطور وغتطور وغتطور. هذا اسمه جنون المغرب يا جماعة، قسما بالله جنون المنتخب المغربي. المنتخب المغربي عم بيكتسح بطولة كأس العالم بشكل رسمي من بعد ما حسم تأهله. المنتخب المغربي يصبح أكثر منتخب عربي تأهل إلى نهائيات كأس العالم 7 مرات يا رجل، بالخمس فازوا، بالخمس ليكون هو المنتخب الثاني مع المنتخب الأردني النشامة احنا اللي تأهلوا حاليا إلى بطولة كأس العالم 2026 المقامة في أمريكا. ديما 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 مغرب، والله ديما مغرب يا رجل. المغرب رسميا إلى كأس العالم. المغاربة يا برنس يتأهلون إلى كأس العالم، وأول المنتخبات الأفريقية تتأهل إلى كأس العالم. تمام، بس كلمتين بس كده يا جماعة على إخواتنا المغاربة، عشان بص دول كلمتين حق. الناس ديت ماشية صح، ماشية بالتخطيط، ماشية بص كده حرفيا عندهم ده. مسكوا يا جماعة النهارده النيجر 5، رزعوا النيجر 5 في وشهم، بيخمسوا. المغاربة ماشيين في افريقيا بيخمسوا، خايفين من الحسد. دزنا من احمدي، بوصوفه، كارسيلا، زياش، حاريت والسلوقي مورا سلوقي. دابا ولاو هما كيخافوا منا صاحبي بدنيا. اولا المغرب مغربي كيوقف قدامك كتخلع. شوف اصاحبي السيباري وقلده على امرابط، السيباري قلده على مرابط. شو تبارك الله صاحبي، هذا في الوسط مرابط والعيناوي، العيناوي صاحبي شو يا عيناوي تبارك الله. دابا هاد التصويره ما بانت لكمش، اما في الماتش وشتي الشورت ديالو كيبقى ديما طالع فخادو تبارك الله، وطويل فيهم، طويل على الصيباري وطويل على المرابط، كيتهز بالراس رباه العيناوي راه طويل عليها تا هو طلع طويل تبارك الله تبارك الله. اول بيت ديالو مع ليل راه نيت ضد مدافع تونسي عبدي اللي كان كيدير بلا بلا قبل من الماتش. وشوفوا كيقلبوا قلبوا بحال مومو، بحال علقوا، والله الا علقوا من ظهرو دار معاه. ولاو الفراقي الاخرين هما اللي كيبانوا سلوكيين قدام الناس. شو كيبان بحال مريض هذا قدام ايجامان. والقوه تبارك الله، 3 كيتهزوا معاه، هو القصير فيهم وماركا البيت جبدها بالراس. والدفاع نفس الحاجة، ماسينا طول على اكرد وصحاح منه، ولكن اكرد كنبغيو على هذيك الحاجة لقاش خفيف. contre-attaque سالات، مبقاوش contre-attaque. ابكر ثقيل، سايس ثقيل، كتحشى موراه هو كيجري ومشى l'attaquant contre-attaque. سالينا هو ما ثقيلش ولكن ما عندوش la vitesse ديال اكرد، فهمتي؟ كتشوفهم بجوج نفس الحاجة، خاص اكرد شوية يتحسن بالراس، لحقاش بزاف د المرات كنسونطريو لك الكره ناضيه كناضيه كتحكمها بالراس، mais ما عندكش la finition، ديما كتضربها عليه وكتبقى مصدوم بزاف د المرات. كيعطيوك الكره في الراس وما كتخشي. يا بخت كل مواطن مغربي بالمنتخب بتاعه. المنتخب المغربي منتخب ممتع يا جماعة. للأمانة أنا بحسد كل مواطن مغربي إنه عنده منتخب بالقوة دي وبالمتعة ده وبالأداء ده. المغرب بيلعب كرة جميلة وسلسة وعظيمة، والحسد هنا ما اقصدش ان هو حسد بعين وحشة والله، ولكن كان نفسي منتخبنا يلعب الكرة الجميلة اللي بيلعبها المغرب.